السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة يا حبايبي الغالين. كيفكم؟ كل شيء تمام؟ Ciao amici miei, come state? Tutto bene, spero. Amici miei, oggi mi metto al lavoro. Oggi è traffico in balcone. Mi metto al travail. Traffico, traffico. خوتي الغاليين، واختكم اليوم غادي trafiquer شوية في البالكون، نخدم شوية في هذا البالكون. من زمان وانا باغا ندير هاد الخدمه. تصوروا هاد اللعيبات شريتهم على حساب البالكون، من بعد ان شاء الله وغادي نحطهم في المكان ديالهم وغادي نشوفوا كيفاش غادي يجيو. كيجيو زوينين على حساب البالكون اللي عندكم، الكبر اللي عندكم. بغيتو تقدروا ديروا ثلاثة، بغيتو ديروا أربعة، بغيتو ديروا كل جوج في بلاصة، بغيتو ديروا ما بين وحده وحده، تخليو واحد l'espace شوية هكا تقدروا ديروا فيه شي محيباق. هاد الخدمة راها سهلة كيف قلت لكم، يعني راه اي واحد يقدر يديرها، ماشي ضروري خص حتى يكون معلم ولا حتى يكون الراجل في الدار. ال couleur ها هو قهوي، هاد ال vernis قهوي، يعني هاد ال vernis زوين. هاد التشيره ولا هاد الصباغه راها كاينه في اي محل كيبيع، المحل تيبيع صباغه، تيبيع داكشي العود. انا خديتها من الفايده تي، الفايده تي او السيف على حسب كل كيفاش كيسمي. كاينه في برينكو، كاينه في كاع المحلات اللي كيبيعوا، كنقول حنا ال droguerie ات اللي كيبيعوا داكشي المواد ديال الصباغه وديال الزليج العود، anti-muffa، anticalcaire. مثلا الا تقاسوا بالماء، حيت راكم عارفين تيكون الاكثرية غير في البالكونات او في الجرادي، الجرادي يعني ديالكم ديال الدار او ديال الفيلات على حسب كل فين كيديرهم. الى قاسهم الماء ما كيتنفخوش، وحتى لا تنفخوا ما كيتشقوش، وحتى في الصيف مثلا تضربهم الشمس ما كيتقشروش. وراكم عارفين العود ملي تي يكرم بزاف تيولي secco، تيتقشر او حتى كيتشقق. يعني هذه كتخليه، كتحافظ عليه، كتخليه sano، يعني صحيح، ما كيتقشر، ما كيتشقق، ما كيبهت. والطريقة يعني ديال هاد ال vernis راه ساهله كي قلت لكم، راه اي وحده ديرها لراسها بلا ما تسناي حتى يجي مول الدار ولا حتى تجيبي المعلم. صافي، وتتخليوهم تينشفوا وكتردوهم للمكان ديالهم ولا البلاصة اللي نتوما باغيين تحطوهم فيها. انا كندير كلشي لراسي، هاد الشيء راه من بكري يعني معوله على راسي، والحمد لله. انا كنظن 70% ديال النساء اللي معولات على روسهم، اللي واخا ما شاء الله عندهم زواجهم، عندهم وليداتهم كبار، عندهم كيحاولوا يخدموا شغلهم بيدهم. و surtout ما شاء الله تبارك الرحمن، المرأة ديال هاد العصر ما شاء الله عليها. ما نساوش حتى الناس ديال بكري ما شاء الله عليهم، كانوا صابورين بزاف، كانوا صبارين بزاف. يعني حنا دابا هاد الجيل واخا معولين على روسنا وكنديروا كلشي، ولكن دغيا تنعيا وحتى الصبر قليل. ولكن سبحان الله بكري كان معاهم الصبر بزاف، كانوا كيصبروا، وكان سبحان الله كلشي فيه الخير، كلشي فيه البركة. دابا واخا تجري الليل تجري النهار، دير هكا دير هكا، ولكن سبحان الله حتى كنقولوا حنا ما بقاتش البركة بزاف بزاف ديال الحوايج. واخا بزاف الحوايج تطوروا ولينا ما شاء الله كي قلت لكم المراة ما شاء الله كلشي يعني كديروا راسها، كلشي تعرف ديرو، ولكن سبحان الله بكري كانت واحد الطعم، كانت واحد الحلاوة. اي والله يجعل سيدي ربي قاد الامور ويسهل ما صعب. المهم هنا من بعد ما صافي تصبغوا وراه مضلوا نهار هكا في البالكون، نشفوا مزيان. ودابا ملي غنخليهم هما غادي ينشفوا، واكيد من بعد ان شاء الله ملي غنردهم بلاصتهم غنقاد البالكون، ضروري غنعطي البالكون واحد الحكة تكون هي هذيك لان مسخ. من بعد ما رجعنا من ال vacanza او من les ferie، لقينا المحيبقات ماتوا شي وحدين. هذا ال basilico، يعني الحبق، لقيناه secco، مات، morto dopo che siamo tornati. هاد الصابره ولا هاد aloe vera دارت الوليدات صغار، دارت شجيرات صغار. غادي نحيدهم ان شاء الله، غادي ننقلهم للمحيبقات اخرين. ما شاء الله راه دغيا كتكبر. شوف، انا راه كانت عندي غير شجيرات صغار، كانوا عندي جوج. شوفي ما شاء الله شحال كبروا وشحال ما شاء الله ولدوا، يعني شحال حطوا ديال الوليدات الصغار. هاد النبتات الصغار اللي خرجوا من بعد كلهم ان شاء الله غادي نقلهم لمحيبقات. شوفوا سبحان الله، من شجرة ولاو عندي شي ستة شجرات، سبحان الله. ما شاء الله كبروا. غنقلهم هنايا، ولكن كنظن مع المدة غادي نبدل ليهم ال vase، ضروري غندبر لهم على فيزان كبار لان تيكبروا بسرعة ما شاء الله. هذه راها aloe vera، يعني vrai، ماشي غير ديك كنقولوا حنا كتكون مشبهة بها، لا، هذه يعني هي ال vrai الصحيحه. كنت مشيت جبتها من واحد الطبيعة من الجنوب. هاد الوريدات كانوا عندي جوج، كل وحده في vase، جمعتهم كلهم في vase واحد وكبرت ليهم ال vase ديالهم. شريت لهم حتى la terra، شريت لهم التراب، زدتو على اللي كان عندهم، حيت مرة مرة خصكم تغيروا لهم التراب ديالهم. هاد الشجيره سميتها Stella di Natale، كتكون في وقت راس العام، في وقت ال Natale، وقت راس العام. كانت حتى ماتت سبحان الله، وفاش بدلت ليها ال vase وبدلت ليها التراب هي رجعات حيات. كدير الوريده حمراء. انا كنت خليها في الدار لداخل وتقريبا علاش ما كانتش كتكبر. دابا ملي خرجتها برا ما شاء الله كبرات ورجعات حيات. هنا من بعد ما زرعت الوريدات كلهم في محيبقات اخرين، وهذوك اللي كانوا عندهم محيبقات صغار درت لهم محيبقات كبار. شريت هاد اللوايه راها زوينه، كتلوى كتنزل. انا غادي ان شاء الله ندوزها فوق هاد القويسات اللي درت، هاد العود اللي صباغ، وهكا غادي يتغطى كل شيء. هنا في الطبلة درت هاد الوريده Stella di Natale، وشريت هاد ciclamino، سميتو ciclamino. نتمنى ان شاء الله يطول شوية ما يموتش دغيا، راكم عارفين دابا داخلين في البرد. ودابا بقى خاصني غير واحد الحكة البالكون ان شاء الله. قولوا لي كي جاتكم الخدمة حبايبي الغالين. الى فيديو قادم باذن الله، bye bye، مع السلامه. Ciao amici miei, ho finito di trafficare. Alla prossima. Bye bye.